يا بالله حي الاعزاز. طبعا اجتنا هديه وقلنا خلينا نشوفكم اياها. الهدية هي هنا كانت، بس احنا طلعناها بعد شفناها، بس قلنا خلينا نشوفكم اياها. شو تتوقعون شنو هالهديه؟ راح اقول موبايل ما ادري شنو. لا لا لا، مو موبايل. لا، خلينا نعرضها، هي مبينة بعد. كاميرا حلوه، جتنا كاميرا هديه طبعا، دزونا اياها، قالوا هاي هديه لك ابو حسين للسياره. قلت لهم والنعم منكم. فحبيت شوية افتحها وياكم، بعد مكيسه والله. شوفوا هذا الكيس مالتها. يقول لك حلاوي شنو يابا، شو تسوي لها؟ افتحها بال switch. قول بسم الله. اها فتحت. شوفوها، شو تقولون هاي تسوى؟ لا، حلو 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 حلو. تبين يمكن هي، شفتوها من تبين. بسم الله، خلينا نشوف. حلو. والله شي مرتب، شي مرتب. هلو هلو، هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي الكاميرا. غراضها جوا. حلو، نشوف الكاميرا. اوه الله حي الاعزاز، بعد قلب الاعزاز يقول واحد على واحد. شوفوا شلون شي راقي ما شاء الله، يعني صدق شي يخبل على قولتهم. تحياتنا لصديقنا الغالي. قال لي لا تذكر اسمي علي، قلت له عادي. قال انا ما يهم، يعني لا تذكر ولا ابد، انت خينا وتستاهل. قلت له رحم الله والديك. شوفوها هاي مالتها طبعا، غاراتها. اها لك حتى شو احنا وياها. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هذني ما ادري يمكن شنو لزقات شنو هاي، ما بس هاي اول مرة مال اشوف شاحنة مال سيارة يطوك وياها. والله حلو هاي شيء، يعني شيء راقي على قولتهم. هاي مالتها يمكن تتشكل بيها، هاي تتشكل بيها العب. من فوق تصير هيك. حلوة، بالعافية مو ان شاء الله. طبعا تحياتنا لكم. هاي بعد هي هاي غراض هيك كتاب مال ما ادري شنو، قلنا خلينا نشوفكم اياها ويانا. شوفوا هاي الكتاب مالتها. ايوه هاي الطرق مالتها، ما اعرف شلون يعني طريقتها واستعمالها. وتحياتي لكم طبعا، وحبيت شوية قلت والله اصور لكم اياها حتى تشوفونها وياي. تحياتي لكم الاعزاز، بعد قلبي الاعزاز حبايب قلبي. ان شاء الله من نشدها ونقوم نصور لكم بعدها، من بث لكم بيها ونصور لكم بيها. بس ما ادري هي تربط واي فاي، بس ما اعرف بعد تصير بث بيها ما ادري. تحياتي لكم حبايب.